السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات. مرحبا بكم في أي نوفيل فيديو اللي غادي تكون الأولى من سلسلة الشروحات للموديول الجديد، موديول ديال لا ماكرو ايكونومي اللي كيتقرا في السيمستر 2 في كاع البلايص في لي فاكولتي ديكونومي في لي زيكول دو كوميرس دو جيستيون. إذن على بركة الله نتعرفوا على أهم المحطات اللي غادي نشوفوهم في هذا الموديول. الوغ كما قلت لكم في هذا الفيديو غادي نشوفوا ان شاء الله 3 زاكس، وفي الفيديوهات اللي جايين غادي نكملوا لو كور ديالنا، غادي نبداو نتعمقوا في الدرس ديالنا مزيان ونشرحوا لي كا ديالو باش هكا ان شاء الله تكونوا فاهمين هذا الموديول وضابطينه. Alors, comme premier axe, on va s'arrêter au niveau de l'introduction du macroéconomie, une introduction bref, ما غاديش نطولوا فيها، واحد الانترودكسيون اللي غادي تكون صغيره. Alors, deuxièmement, on va voir les objectifs du module. يعني فكما كتشوفوا اي موديول كيكون عنده لي زوبجيكتيف ديالو، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي زوبجيكتيف سبيسيفيك ديال هذا الموديول ديال الماكرو ايكونومي. اي فينالمون غادي نشوفوا لي زاكس ديال هذا الموديول، يعني المحاور ديال هذا الموديول. Alors, une introduction bref. Alors, qu'est-ce qu'on entend par la macroéconomie? Ou là, شنو هي la macroéconomie? La macroéconomie est la science des agrégats. Très bien. Donc, هذه الجملة غادي نشوفوا التفصيل ديالها في la définition. Donc, la macroéconomie est une branche de l'économie. هي واحد لا برونش، واحد الفرع من l'économie. حيت كما عرفتوا فاليكونومي كتكون من جوج ديال لي برونش برينسيبال اللي هما لا ميكرويكونومي اللي شفتوها في لو سيمستر 1 وشفتوا لا ديفينيسيون ديالها وقريتوا لي زاكتور ديالها وكلشي اللي كيتعلق بها. وفي دابا في هذا السيمستر اللي جاي في هاد اس 2 غادي تقراو لا ماكرو ايكونومي، غادي تقراو لا ماكرو ايكونومي وغادي تقراو حتى تتمه لا سويت ديال لا ميكرو ايكونومي. Très bien. Donc on va voir la suite du microéconomie en ce qui concerne le producteur, l'acteur du producteur, en ce qui concerne le marché, etc. Et on va voir, on a une rencontre avec un nouveau module, ce qui est le module de la macroéconomie. Donc غادي نقراو ان شاء الله في هذا السيمستر اللي جاي غادي نقراو تتمه ديال الميكرو ايكونومي فيما يتعلق بالبرودكتور، فيما يتعلق بالبلو مارشي، لي ستركتور ديالو، ديفينيسيون ديالو، داكشي كامل. وغادي نتعرفوا على موديول جديد، غادي نتعرفوا على برونش جديده من لي برونش ديال ليكونومي اللي هي لا ماكرو ايكونومي. تري بيان. الوغ كما قلت لكم لا ماكرو ايكونومي اي اون برونش دو ليكونومي، هي واحد لا برونش ديال ليكونومي، واحد الفرع ديال ليكونومي اللي كتهتم اساسا كي سانتيريس جينيرالمون à l'étude des relations entre les grands agrégats économiques اللي كتهتم اساسا بدراسه العلاقات entre les grands agrégats économiques. ياك هاد لي agrégats économiques غادي نتعرفوا عليهم وغادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديالهم. alors c'est une analyse globale، هي واحد التحليل اللي هو عام كلي اجمالي وشمولي، يعني كيشمل بزاف ديال الحوايج بحال قلتي جلوبال، شي حاجه اللي هي جلوبال، واحد لاناليز اللي كي جلوبال qui pas s'intéresser seulement à une partie déterminée aux individus par exemple. Non, c'est une analyse qui est globale, qui est vaste, qui est totale. Très bien. Un niveau total et global. Très bien. De la situation économique au niveau d'un pays déterminé. Très bien. Donc هي واحد التحليل عام للوضعيه الاقتصاديه في واحد البلد معين، يعني واحد الدراسه شامله، واحد الدراسه كليه اجماليه للوضعيه الاقتصاديه مثلا في واحد البلد معين. Très bien. On peut dire également que la macroéconomie s'intéresse aussi aux grands équilibres économiques, c'est-à-dire dans une échelle globale. يعني أنه يقدر نقولوا comme une autre définition أو comme une autre fonction de la macroéconomie، أنها اش كدير كتدرس أو كتهتم بالتوازنات الكبرى، يعني بالتوازنات الكبرى الاقتصادية. يعني هاد لي زيكيليبر كيكونوا جلوبال، يعني dans un échelle globale، ماشي مثلا ان ايكيليبر de par exemple un équilibre de revenus ou bien كيما شفتوا في la microéconomie un équilibre
كيما شفتوا في la microéconomie, un équilibre qui est en relation avec l'utilité ou bien une relation avec le revenu, etc. Non, mais on va voir un autre niveau d'équilibre, un équilibre qui est global, qui est واحد équilibre اللي هو عام وكلي، ماشي داك l'équilibre اللي سمعتوا به واللي درستوه في مثلا في la microéconomie ملي كنتو كتهضروا على l'équilibre ديال الكونسوماتور، مثلا شنو هي لا كونتيتي او شنو هو لو باني، شنو هي لا كونتيتي اللي غادي ياخذ من هذا لو باني واللي غادي ياخذ من هذا لو باني اللي غادي يبيرميو ليه انه ياخذ واحد l'utilité معينه او هذا. Non, mais on va voir un équilibre qui est global, c'est pas un équilibre d'un individu, c'est pas un équilibre d'un consommateur, mais on va voir un équilibre qui est global, qui est grand, واحد équilibre اللي هو كبير. Très bien. Alors, فكما شفتوا في la définition précédente, شفنا واحد le mot agrégat économique. Donc la plupart de vous كيسمع بالagrégat économique, donc باش الا قلتي ليه اشرح لي comment expliquer l'agrégat économique كيقول لك كيقول لك l'exemple اللي الاغلبيه عارفينه هو le PIB, les taux de croissance etc. كتقول لي شنو هو l'agrégat économique كيعطيك مثال ديريكتومون، ما كيعرفش هو يعطيك لا ديفينيسيون او كيفاش يشرح لك كيفاش يدير l'explication ديال لو مون. Alors un agrégat économique en économie, un agrégat économique est un indicateur. يعني واحد لانديكاتور، واحد لانديس، واحد لانديكاتور، واحد اشاره ياك، واحد لانديكاتور سانتيتيك كي ميزور لو ريزولتا دو لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني واحد لانديكاتور اشنا هي لا ميسيون ديالو، اشنا هو لو رول ديالو، il mesure le résultat de l'activité économique. يعني كيحسب اولا كييفالوي ديك لاكتيفيتي ايكونوميك اللي كنديرو باش نديرو ليها ليفالياسيون اولا باش نديرو لا ميزور ديالها. دونك كنستعنوا بدي زانديكاتور. هاد دي زانديكاتور سو سون دي زاغريغا ايكونوميك. تري بيان. اون تيتر ديكزامبل لو بي بي كما كتعرفوا كاملين. الوغ الحاجه اللي خصكم تعرفوها، خصكم تعرفوا كيفاش تفرقوا بين ان اغريغا ايكونوميك وبين ان اجون ايكونوميك. تري بيان. حيت الاغلبيه كيخلط بيناتهم ولا ما كيعرفش شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم. دونك ان اجون ايكونوميك سي ان اجون كي فيزيك، qui a une existence physique. Très bien. عنده واحد l'existence physique, il est quoi, il est matériel. على قلتي matériel. مثلا agent économique, مثلا par exemple une entreprise, par exemple une banque, par exemple un ménage, par exemple بزاف. ولكن l'aggrégat économique هو واحد l'indice qui est abstrait، يعني indice qui mesure كيحسب، ماشي كيشارك في l'activité économique. Il ne participe pas à l'activité économique, mais il a un rôle de mesure, d'évaluation de quoi, du résultat de l'activité économique. Très bien. Donc هذا هو الفرق بين l'agrégat ou bien l'agent. L'agrégat ne participe pas à l'activité économique, mais en revanche l'agent participe à l'activité économique. Très bien. Donc on passe à la deuxième partie. Dans cette partie, on va voir les principaux objectifs du module. Donc غادي نتعرفوا على الأهداف الرئيسية لهذا الموديول، يعني لاش كيهدف هذا الموديول او شنو هما لي كومبيتونس اللي غادي نعرفوهم او اللي غادي نكابتيوهم في هذا الموديول. On a deux objectifs principaux. Le premier, c'est initier les étudiants aux concepts fondamentaux de la macroéconomique. يعني انه l'objectif الاول او من بين لي زوبجيكتيف برينسيبال ديال هذا لو موديول انه يعرف لي زيتيديون، يعرفهم على لي كونسيبت لي برينسيبال كونسيبت ديال لا ماكرو ايكونوميك، واللي الا كنتي دونك حيت دون في اغلب الاوقات اولا في كلشي باش تعرف واحد الموديول وتعرف كيفاش تتعامل معاه، كيفاش تتعامل مع لي كا ديالو، كيفاش تقراه، كيفاش تفهمو مزيان. خاصك اولا تعرف على لي كونسيبت اللي فيه. الوغ كوم بروميير ايتاب اللي غادي دير انت كونطونك ايتيديون كتقرا هذا الموديول، خاصك تمشي هو الاول تقرا لي كونسيبت، تعرفهم مزيان، تعرف لي ديفينيسيون، تقرا لي كا ديالو ديك الساعات باش يسهل عليك انك تميتريزي داك لو موديول مزيان وتخدم لي كا ديالو بواحد الارتياح كبير. Très bien. Donc, deuxième objectif, apprendre à analyser les agrégats économiques pour savoir interpréter les politiques macroéconomiques. Alors, هذا le deuxième objectif اش كيقول لك انه من بين الهدف الرئيسي الثاني انه
الفهم، تفهم وتستوعب شنو هما لي زاغريغا ايكونوميك، شنو هما لي فونكسيون ديالهم، شنو هما هذا واش كيديروا، باش انه يسهل عليك من بعد تحدد او تعرف تانتربريتي تفسر لي بوليتيك ماكرو ايكونوميك روتوني. تري بيان. الوغ فكما كتعرفوا في لا ماكرو ايكونوميك فغادي تشوفوا فيه بليزيور بوليتيك، بليزيور مجموعه من السياسات، مجموعه من لي زابروش، باش انت تعرف تانتربريتيهم، تفسرهم وتوصفهم وتعرف شنو هو لو غولمون ديالهم، كيفاش كيسيروا. Tu dois savoir quoi? Tu dois savoir les agrégats économiques. Tu dois bien maîtriser les agrégats économiques. تعرف عليهم بزاف. Très bien. Alors maintenant on passe aux axes du module. Donc كيما شفتوا فاش شفنا les objectifs ديال le module. دابا غادي نمشيو نتعرفوا على les axes ديال le module. هاد les axes هما كاينين عندنا مجموعه من les axes. غادي نبداو في هاد لا فيديو جوستومون غادي نقراوهم وغادي نعطي واحد جوست اون بيتيت اكسبليكاسيون، ولا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نتعمقوا فيهم وغادي نتريتيوهم بار لي ديتاي. Le premier axe c'est la différence entre le microéconomie et la macroéconomie. Donc خصك تعرف قبل ما تبدا تتعمق في لا ماكرويكونومي، خصك تعرف في الاول كيفاش تفرق بين لا ماكرو وبين الميكرو ايكونومي، حيت كما قلنا فبجوجهم دو برونش، يعني جوج ديال لي برونش من لا سيونس ايكونوميك. يعني ان لا سيونس ايكونومي يقدر نقسموا على جوج، واحد لا بارتي كتهضر على الماكرو ايكونوميك، واحد لا بارتي اون سكي كونسيرن يعني عندها علاقه اون سكي كونسيرن با هذا الميكرو ايكونومي. Très bien. من بعد ما غادي تعرف لا ديفيرونسياسيون، كيفاش ديفيرونسيي لا ميكرو ايكونومي من لا ماكرو ايكونومي. خصك تعرف لي زاكتور ديال هاد لا ماكرو ايكونومي، يعني شنو هما لي زاكتور اللي كيكونوا فيها. فكما شفتوا في الميكرو ايكونومي قريتوا بلي ان لي زاكتور ديالها هما لي كونسوماتور، هما لي برودكتور، هما هذا. دونك باينين. Très bien. On a deux acteurs principaux, le consommateur et le producteur في الميكروéconomie. Alors هنا غادي تمشيو تعرفوا على les acteurs ديال la macroéconomie وكيفاش كيخدموا، شنو هما les missions اللي كيديروا etc. Après on va savoir les opérations économiques et les opérations financières. ثم من بعد غادي نقراو على l'analyse classique de la macroéconomie. من بعد غادي تبعها l'analyse keynesienne de la macroéconomie. Et après, on va étudier un peu le circuit économique. On va savoir aussi les grands équilibres macroéconomiques. ثم غادي نقراو les exemples ديال هاد les agrégats économiques زعما l'exemple اللي هو معروف بزاف واللي كيخدموا به بزاف هو le PIB, le produit intérieur brut, et ces trois approches غادي نقراو على les approches ديالو. من بعد غادي نمشيو نقراو على l'équilibre comptable et l'équilibre économique. Après on va étudier, on va s'intéresser aux déterminants de la demande globale et les politiques. ثم نقراو شويه على المارشي دو ترافاي، وفينالمون غادي نعطيو غنشوفوا واحد الباراغراف en ce qui est relatif à quoi, en ce qui est relatif ou bien en ce qui concerne au marché monétaire ou le سوق ديال la monnaie. Très bien. Alors هذا ما كان ان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو الجايه اللي فيها غادي تشوفوا غادي نبداو في الدرس ديالنا، غادي نبداو في لو تريتمون ديال لو كور ماجسترال ديالنا، وغادي نبداو نتعرفوا على هاد لا سيونس وعلى لي باراغراف ديالها وعلى لي زاكس ديالها شويه بشويه، باش هكذا نحاولوا نرفعوا من السيروره ديالنا ونكونوا فاهمين مزيان هاد لو موديول، حيت كما كتعرفوا هو واحد الموديول اللي مهم بزاف تفهموا، هو ولا ميكرو ايكونومي وهذوك لي موديول الاخرين مهمين بزاف باش تكون ميتريزي ليكونومي، باش تعرف تفهم ليكونومي وتفهم لي برينسيپ ديالها. يعني خصك تقرا على هاد لي موديول. تري بيان. دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. هذا ما كان، فاستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه.